السلام عليكم. أمس حصلت سالفة في مصر، صراحة واحد يقشعر جسمه. جريمة غريبة، بلا أخلاق، بلا إنسانية، بلا رجولة، بلا مروءة. والله ماني عارف هالبشر هذه شلون تفكر. طبعا هزت مصر أمس وجميع الوكالات، وأنا ذكرت الخبر في تويتر وفي الانستغرام. القصة ما فيها الله يسلمكم. في شاب مقيم في مصر ومتزوج بنت مصرية، بنت جميلة من عائلة محترمة، وأمه وأبوه يحبون هالبنت هذه. بعد زواجه من هالبنت تقريبا سنة وشهرين ثلاثة، وعنده ولد من الزوجة. تعرف على فتاة ثانية وناوي يتزوجها. قال حق زوجته هذه أنا أفكر أتزوج عليك، وقلبت الدنيا عليه، وأمه وأبوه دروا في الموضوع، وكان يبي ينفصل عنها إلا أنهم رفضوا، لأن البنت هذه أبدا ما في شيء يعيبها، وبنت متعلمة وكذا. توقعوا ايش سوى؟ طبعا هذا عنده محلات ملابس، وعنده عامل مصر الجنسية كذلك يعمل في هالمحل هذا. طلب منه طلب غريب، قال له شوف راح أعطيك 100,000 جنيه. عطاه 25,000 جنيه مقدم، والباقي بعد ما ينفذ المهمة. شنو هالمهمة الغريبة؟ قال له أبيك تروح بيتي وتعتدي على زوجتي، يعني يغتصبها ويصورها له، علشان ياخذ هالفيديوهات ويفضحها ويطلقها، والكل راح يوافق لأنها البنت هذه ما هي مضبوطة. شوف الخباثة. وفعلا هذا المجرم راح لبس العباية والنقاب، لبس نسائي، وراح بالتوك توك، وهذا الزوج معطيه المفتاح، ودخل على البنت في بيتها ومعاها ولدها الصغير، واعتدى عليها. البنت قاومت بكل ما أوتيت من قوة. هذا من كثر ما قاومته على طول خنقها لين ماتت، واعتدى عليها وصورها كذلك. راح ودى الفيديو حق زوجها في المحل. الزوج انصدم، قال له أنا اتفقت وياك إنك بس تغتصبها وتصورها. قال له هذا اللي حصل، عطني باقي اللي اتفقنا عليه، وعطاه. هذا الزوج مو فارقة معاه أصلا، هو يبي يتخلص منها. قال ماتت خلها تولي، ماتت. راح بلغ الشرطة إنه والله أنا دخلت البيت ولقيت زوجتي ميتة وجنبها ولدي. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. ما راعوا حتى الولد الصغير هذا اللي تركوا أمه جنبه وهي ميتة. وهذا يمثل قدام الشرطة بعد ما حضروا رجال الأمن، وسوى نفسه إنه حزين على البنت، وانقلبت الدنيا، وقعدوا يبحثون. طلعوا أحد الكاميرات اللي في الشارع، صورت شخص لابس لبس نساء مبين، حتى الفيديو منتشر مبين ان هذا رجل لابس لبس نساء. عرفوا ان الموضوع فيه انه شلون دخل البيت، ما في اي آثار لكسر الباب او اقتحام. عرفوا ان البيت تم دخوله عن طريق مفتاح، والمفتاح موجود عند منه؟ عند الزوج. يوم واجهوه في هالأدلة هذه اعترف على طول، وقال أنا ما كنت متفق وياه أنه يقتلها، فقط أبيه يعتدي عليها، يغتصبها ويصورها. ألقوا القبض على المجرم، ومقلوب الدنيا يطالبون بإعدامهم. والله صراحة هذول لازم ما تعدمهم بسرعة، لا هذول لازم تخليهم فترة طويلة يتعذبون في السجون، وبعدين لازم تنفذ عليهم حكم الإعدام، لأن هذه وحشية
وقلة مروءة ورجولة في هالأشخاص هذول. لكن ما هي سالفة الليلة؟ سالفة الليلة صارت قبل 2 سنين في البصرة. في أب وأم عندهم ولدهم وما عندهم غيره، اقعدوا يحنون عليه فترة، يا يبا تزوج، يا يبا تزوج، نبي نفرح فيك. المهم قال لهم ما عندي مشكلة، بالعكس تزوج والله رزقه بولد، سمى هالولد علي وصار اسمه ابو علي. ملأ عليهم البيت فرحة، هذا الولد علي مستانسين عليه الجد والجدة وكذلك الأبو. والأبو ما شاء الله إنسان محترم وأخلاق وشغيل، عنده محل صرافة يصرف العملات. فعندهم جيرانهم واحدة ينقال لها كوثر، وهذه صديقة زوجته. جيرانهم يعني ما هم بعيد عنهم، يعني مقابل البيت. وكان يثق فيها أبو علي لأنها صديقة زوجته، فكانت تستفيد من شغل أبو علي في الصرافة. شلون؟ مثلا تصرف حق الناس، طبعا تاخذ من أبو علي وتصرف حق الناس وهي تستفيد فرق العملة. وكان أبو علي ما عنده مانع، يقول خلها تستفيد، الله يرزقها ويرزقنا وراها. وفعلا كل ما جوها ناس وصارت معروفة في المنطقة وحوالينها ان هذه البنت اللي اسمها كوثر اللي هي صديقة زوجة ابو علي تصرف فلوس. وكل ما جوها احد تتصل على ابو علي، ابو علي شلونك، شخبارك يا ابو علي، وفر لي مبلغ الفلاني بالدولارات مثلا بالعراقي، في ناس يبي يصرفون. والرجل على طول اول باول يباشرها وهي مستفيدة وهو كذلك مستفيد. واستمروا على هالحال سنين طويلة، لدرجة ان ابو علي من كثر ما يثق في جارته اللي هي هذه البنت اللي اسمها كوثر، مرات تطلب مبالغ كبيرة وتصرف حق الناس مبالغ كبيرة، ما عنده مانع. لا قامت شو تسوي؟ مثلا تاخذ من ابو علي مبالغ وتسلف الناس، ولما يردوا لها السلفة هذه يعطونها فايدتها كذلك. والرجل كذلك ما عنده مانع، يقول هذه جارتي وفلوسنا وحده. إلى أن جاء اليوم اللي اختفى فيه علي ولد الصراف أبو علي، كان عمره 5 سنوات. وين راح؟ اقلبوا الدنيا عليه، يدورونه. آخر شخص شاف الولد علي اللي هي كوثر. شلون؟ أنا أقول لكم شلون. يوم من الأيام اتصلت كوثر على أبو علي، قالت له يا أبو علي الحق، في ناس جاييني البيت علشان يصرفون مبلغ، والمبلغ كبير. قالها كم؟ قالت له تقريبا 10 ملايين دينار عراقي، ويبونه بالدولار، بس ضروري الحين لازم توفر لي. والكلام هذا كان الصبح مبكر، يعني تقريبا الساعة 8 أو 9 الصبح. فاستغرب منها أبو علي، قال الوقت يعني مبكر والناس هذه شلون جايتك الحين يعني؟ قالت هم مستعجلين ويبي يسافرون ومن هالكلام. قال لها حاضر، ترى أنا الحين وصلت المحل، لكن أنا عندي مبلغ في البيت، راح اتصل على زوجتي علشان توفر لك هالمبلغ وتجيبه لك البيت. فعلا تسكر منها أبو علي واتصل على زوجته، شلون شم علي، شخبارك أم علي الله يخليك، طلع المبلغ الفلاني بالدولار ووصليه حق جارتنا كوثر. قالت له حاضر. لما جهزت المبلغ اتصلت عليه، قالت له شلون اروح اوصله لهم؟ قال لها اعطيه حق علي يوصله لها. قالت علي نايم الحين. قال لها ما يخالف، قعدي الحين والبيت خطوتين يعني مو بعيد، اعطيه المبلغ خليه يوصله حق جارتنا كوثر، وهي اصلا راح تعطيه كذلك مبلغ
علشان يجيب لنا البيت. والظاهر ان الولد علي كان متعود دائما في كل مرة يروح بيت كوثر هذه اللي هي جارتهم، يروح لهم يسلم عليهم وكذا، يزورهم، يعني جيران وقريبين من بعض وصديقة أمه، وكذا مرة يروح يوصل مبالغ حقها. المهم قامت قعدته أمه، قوم يا علي أبوك يقول لك وصل هالفلوس حق جارتنا كوثر. قال له يما أنا نايم. المهم قعدته ما يخالف، قوم. قال له زين خليني أتريق أفطر قبل لا أروح. قالت لا روح وصل الفلوس، وخالتك كوثر راح تعطيك كذلك فلوس، جيبهم معاك وتلقى الفطار جاهز. قال اوكي ما في مشكلة. قام مسكين غسل وجهه وخذ الفلوس وراح حق جارتهم كوثر. يوم دخل عندها، هلا شلونك شخبارك، تعال علي اصعد فوق علشان اعطيك الفلوس توصلها لامك. قال يلا ما في مشكلة. يمشي وراها المسكين. يوم صعدت فوق في احد الغرف وتمسك بايد علي وتشيله وتحطه على الارض وتشيل الفرش اللي عندهم. الظاهر يرتبون الفرش يعني مثل ما تسمونهم انتم الدوشق او السفنجة او الفراش، او المهم مجموعة من الفرش، وتحطهم فوق علي وتقعد فوقهم. وعلي صارخ هالولد، يصارخ يا خالتي يا خالتي، لين اختنق الولد. بعد فترة يوم شافت ماله صوت، شالت الفرش ولا الولد يخر دم وطايح على وجهه ومنقطع عنه النفس، خلاص عرفت انه مات. ايش سوت؟ خلته مثل ما هو وحطت فوقه اغراض كانوا حاطينها في المخزن ونزلت وكأنه ما صار شيء. ابو علي بعد ساعة اتصل على زوجته، قال لها علي جاب المبلغ ولا لا؟ قالت له علي الى الان ما جاء من جارتنا كوثر. قال لها ليش؟ قالت انا ما ادري. استغرب، قام ورفع التليفون على كوثر، مرحبا كوثر شلونك شو الاخبار؟ علي وصل لك المبلغ؟ قالت اي نعم وصل لي. قال زين اعطيتيه الفلوس على شيء يوديهم حق امه؟ قالت اي نعم. قال لها علي وين الحين؟ قالت علي من زمان راح عند امه. ليش فيه؟ وين علي؟ قال لها علي ما جاء للحين. قامت تسوي فيلم عاد، لا تخوفني على الولد، تأكد من كلامك وما ادري شنو، والولد معاه فلوس اخاف احد تعرض له ما ادري. وتقوم كوثر وتطير عند ام الولد علي وتسألها علي وين. سوت لهم فيلم وقعدت تبكي معاهم ويدورون بالشوارع هي والمرة هذه المسكينة اللي مفضوخ قلبها على الولد، ويجيكم ابو علي من المحل طاير مخترع ويدور على مو هامه الفلوس، هامه الولد هذا اللي وحيده المسكين. ويدورون على علي وجلجد وجدته ويبكون على علي، وين راح علي؟ ليش ما اعطينا هالفلوس وكذا. قامت عاد الام مسكينه تقول كله منك، انا قايلت لك لا تخلي الفلوس عند الولد صغير، اخاف الناس تطمع فيه ولا يسووا له شيء. المهم وكذلك هذه كوثر قامت تلومهم، ليش ما ترسلون انت المبلغ؟ ليش ترسلون مع الولد الصغير هذا؟ مو حرام عليكم؟ المهم قعدوا يدورون بالشوارع وبلغوا رجال الامن، ورجال الامن عمموا اوصاف الولد وحطوا صوره. لا تشوفون صور الولد والله لا تحزنون عليه. المهم اول يوم ثاني يوم ما شاف النوم مسكين ابو علي ولا ام علي ولا حتى جده وجدته ولا هذه كذلك اللي هي كوثر ابدا. مشت معاهم بالفيلم، يعني يقتل القتيل ويمشي بجنازته بالضبط. هذا اللي سوته
حسبي الله. المهم بعد 3 أيام أبو علي وصل حده، خلاص زهق، دور بكل مكان ما حصل، قال حق أمه وأبوه، قال لهم أنا شوفوا إلا أروح أفتش بيت جارتنا كوثر. قالوا له يا ابن الحلال ايش فيك؟ لا تفشنا مع الناس، ترى هذه كوثر حسبة بنتنا، وهذه من يعني جيراننا ومن الجماعة، شلون تشك فيها واحنا نأمن فيها بالملايين؟ صار لك 5 سنوات تشتغل معاها، معقولة تتهمها الاتهام؟ قال أنا مالي شغل. المهم هدوا، سكت الرجال، قاعد يدور تقريبا وصل لأسبوع، أيس، راح حق رجال الأمن وقال لهم أنا عندي شكوك وقلبي ناغزني أن هذه كوثر اللي آخر شخص شاف ولدي أنها ورا موضوع اختفائه. رجال الأمن قالوا ليش ما تتكلم تقول من أول؟ راحوا حق كوثر بيتها، قالوا نبي نفتش البيت. ليش أنا تتهموني أنا مثل بنتكم؟ قالوا له هذا كلام فاضي، خليك على صوب. لما قعدوا يفتشون البيت، اصعدوا الدور الأول على طول، شموا فيه ريحة لجثة متعفنة. لا، والغريب ان البيت مسكون، يعني الكوثر ما هي بروحها، معاها أهلها، والرائحة هذه مستحيل ان أهلها ما شموها. عاد هل هم متفقين معاها، يدرون ما يدرون، هذا موضوع ثاني. المهم لكم بالطويلة، يوم قعدوا يبحثوا رجال أمن عن مصدر هالريحة هذه، وصلوا إلى مكان تخزين الفرش. يوم رفعوا ولا هذه جثة الولد. ألقوا القبض على كوثر واعترفت بالقصة كاملة، قالت أنا اللي دفعني إني أقتله هو الطمع بالفلوس، علشان أقول لهم أنا مالي شغل، أنا عطيت حقكم حق ولدكم، ولما طلع من عندي هني الظهر أحد اخطفه وكذا، فمنها أنا أستفيد من المبلغ وأبعد الشبهة عني. لكن الشبهة كانت لابستها والتهمة واضحة. بعد ما اعترفت كذلك بجميع التفاصيل، تم إحالتها للمحاكمة وحكموا عليها بالإعدام، وإلى الآن لم يتم تنفيذ حكم الإعدام في هالقاتلة الجارة الخائنة كوثر. نصيحتي الله يخليكم عيالكم أبدا لا تخلي أي شخص غريب يطمع فيهم. يعني إذا عندكم بنت صغيرة لا تلبسونها ذهب، حتى الفالصو، تعرفون الفالصو، الأساور والفالصو، تلبسها تطلع بالشارع، تروح بقالة، تروح كذا، ترى في بعضهم خصوصا الحرامية ما يدري هذه اللي لابسته ذهب ولا فالصو، لكن انت تطمع الحرامي انه يخطف البنت ولا يسبب لها اي اذى، ولا حتى انه يسرق منها ويسبب لها صدمة نفسية. لا تطمع الناس سواء لابسه مزيف ولا حقيقي. وكذلك حتى في السيارة، اللي يركبون مثلا يركب على سيارته كذي نفس السلسال ذهب، ولا انت تطمع الناس يكسر سيارتك علشان ياخذ السلسال، وبالنهاية السلسال اصلا مزيف. يعني انت تطمع الشخص فيه، فما بالك لما تخلي ولد مثل علي هذا وشايل بإيده 10 ملايين دينار عراقي. يعني ضحية سهلة، اللي فيه ذرة جريمة أو فيه ذرة يعني انحراف ما راح يطوف هالفرصة. فدائما المال السايب يعلم السرقة. هذه نهاية سالفتنا، ولا تنسونا في الاشتراك، وفي أمان الله، مع السلامة.